السلام عليكم. النهارده المحتوى غريب جدا وانا غريب جدا، يعني انا هحكي لك ازاي انا غريب جدا. فهو الموضوع معقد جدا، فانت لو مش مفوق معايا مش تفهم حاجه. يعني انا غريب والموضوع غريب ان انا بتكلم في حاجه، ان انا غريب في الغرابه، ان انا بتكلم في الغرابه نفسها، فاهمني؟ فهنفهمك بقى كل حاجه واقول لك انا ليه غريب وكل الكلام الفاضي ده. بصراحه انا بشوف نفسي غريب جدا، يعني متواضع جدا مع الناس ومغرور قوي مع الناس برضو. انت مش فاهم الوقت ازاي انت مغرور ومتواضع في نفس الوقت، وفي نفس الوقت اجتماعي جدا جدا يا ابويا على الاجتماعيه، ووحيد جدا وما بحبش اتكلم مع حد مره واحده كده. ما تفهمش ايه اللي بيحصل لي، يعني انت ازاي اتشقلبت الشقلبه ديت؟ فاهمني؟ انت كنت قاعد الصبح ايه عمال اتعيط مثلا، وحيد بقى حزنان في اوضتك وسرحان مع ذكرياتك واحلامك اليائسه وبتاع، تيجي بالليل بقى تنزل تتعرف بقى على 3/4 البلد اللي انت فيها، اللي هو انت ما تفهمش انت عايش ازاي بالظبط. فانا حياتي غريبه جدا حرفيا. والمشكله بقى ان انا كنت شايف ان دي مشكله، اللي هو انت ايه الغرابه دي؟ يالا انت غريب جدا. ازاي يعني تبقى الصبح مثلا بتصلي وبالليل بتعمل حاجه غلط؟ اللي انت ايه ده؟ انت مش معانا في الكوكب هنا. فانا كنت بحاول بقى الغي بقى كل دوت، والغي ان انا غريب جدا. لو انت غريب قوي فانا مش عايز ابقى كده، انا مش عايز ابقى غريب، فاهمني؟ ففي مره احكي لك موقف مضحك جدا بصراحه بالنسبه لي. مره كان صحابي، انا كنت في الفصل، كان في ناس بس مش صحابي، تمام؟ فهم كانوا بيعملوا حاجه مع بعض وبتاع، فاهمني؟ فانا حبيت ابقى اجتماعي بقى، اللي هو انا حسيت ان انا بقالي فتره كده، بقالي اسبوع مثلا بحيد على نفسي كده، فاهم؟ انت قافل على نفسك كده، فحاسس ان حاله الوحده دي جايه لي. فحبيت بقى ابقى اجتماعي بقى، وايه ان انا اخش بقى اتعرف على ناس جديده بتاع، عشان ايه بقالي كتير ما اتكلمتش مع حد يعني جديد، فاهمني؟ اول ما دخلت تخيل اللي حصل. قال لي انت ايه اللي حشرك انت في الموضوع؟ طبعا خدت نفسي ومشيت، عشان ده بالنسبه لي موقف غريب جدا. فقررت من ساعتها بصراحه ان انا مش هدخل في اي موقف تاني في حياتي خالص، ولا اقرب اي حد اجتماعي خالص في حياتي. وان الموضوع بقى يبقى مقتصر ان انا اعيش اللحظه، خلاص طز في الناس بقى، فاهمني؟ يعني انا حاولت اعالج ما ينفعش. وبصراحه عادي، يعني لو انت فكر فيها كده تلاقي انت مش لازم تعالج ان انت غريب ولا حاجه. يعني الغرابه حلوه، فاهمني؟ لو انت بالليل مثلا بتبقى متواضع، والصبح بتبقى مغرور، في تنوع، في حياه، فاهمني؟ في لو انت بتحس بحياه. موضوع غريب جدا حرفيا. انا مش فاهم نفسي، فاهمني؟ ان انا اوقات ببقى ايه، بحس بقعد نفسي كده، بحس لو انت ازاي كده، فاهمني؟ هل في حد غيرك؟ يعني هل في حد فعلا هو بيبقى غريب كده، هو تحسه بمليون شخصيه؟ يعني انا غريب جدا، ممكن ابقى متعامل مع واحد صاحبي مثلا، او حد صاحبي، او اي حد يعني، بتعامل معاه بطريقه حلوه قوي، فاهمني؟ عدى مثلا يوم ولا يومين اتعامل معاه بطريقه وحشه قوي. طب ليه؟ طيب عمل لي ايه هو؟ ما مش عارف بصراحه عمل لي ايه. تفتكر هو عمل لي حاجه وحشه ولا اي حاجه؟ بس هو لو انت خلاص بقى، انت كفايه كده، انت خدت الحلو، فاهمني؟ انت نغير بقى، انت مش هتفضل معاملك حلوه ايه على طول. فده اللي انا مش فاهمه بصراحه. فانا ما اعرفش هو في حد غير ايه. وبرده من الحاجات الغريبه جدا ان انا ممكن مره واحده احس ان انا شيخ، فاهمني؟ لو انا شيخ قوي، انا متدين جدا، انا راجل تقي، انا شخصيه عظيمه، انا شخصيه تنفع بالاسلام، فاهمني؟ انا داعيه، فاهمني؟ والمره اللي بعديها، اليوم اللي بعديها على طول، لو انت ملحد حرفيا، انت مش معانا في الاسلام ده، وانت مش داخل معانا في سكه، فاهمني؟ انت ماشي على الباب بره، فاهمني؟ فمش عارف اعمل ايه في حياتي ديت. بس انا قررت قرار بقى نهائي ان انا ارتاح خلاص. انت على الهادي كده، عيش يومك بيومه. يعني انت مثلا النهارده مزاجك عالي، حاسس انك جامد جدا، مفيش منك اتنين وبتاع وكده، وانا جامد ومغرور جدا وكده، يا عم ابقى مغرور، ايه يعني؟ فاهمني؟ جيت بعدها بيوم قوة الإيمان بقى، وحاسس إنك متواضع بقى، وحاسس إن الحياة ما تستاهلش وكده، ابقى متواضع، فاهمني؟ خد نفسك على قد عقلك، يعني أنت خد عقلك على قد عقله، لو أنت لعبه بيلعبك كده يعني. وهو فيديو كله غريب كده مش تفهم حاجة يعني. والوقت أنت عقلك بيلعبك إن أنت إيه، غريب، فأنت بهون إن أنت أغرب من عقلك كده يعني. وفي نفس الوقت بصراحة أنا شايف إن الموضوع جميل جدا ومفيد، يعني شايفه مفيد قوي صراحة، مش مضايقني خالص، فاهمني؟ أنا حاولت أغيره في فترة بس عشان إيه، حسيت إنه ده لازم يتغير، فاهمني؟ بس طلع إنه مش لازم يتغير ولا حاجة. أنت ممكن تعيش بأبسط من كده، يعني أنت سهل، الحياة سهلة، أنت إيه ما تعقدهاش على نفسك بس وهتفك الدنيا وبتاع. فمش عارف هو في حد زي كده؟ لا بصراحة ما أعتقدش إن في حد زي، أبدا أبدا أبدا، عمري ما أشوف حد زي في حياتي. بس كده، دي كده انتهت قصتنا جدا. فعايزك تدوس لايك واشتراك والحاجات اللي هم بيقولوا عليها دي كلها، عشان نوصل 1000 مشترك. طبعا نفسي نوصل 1000 مشترك، ودوس لايكات بقى كتير، نوصل مثلا
20 لايك، 20 لايك على الفيديو ده جميل جدا. 20 لايك يا رب يجيبوا 15 حتى 10 اي حاجه يعني يجي منك بس. وعشان كده فل انا الصراحه حبيت اتكلم يعني فقلت اطلع السهره معاكم. فانتظروني في فيديو جاي ان شاء الله بعد بكره، وقابلكم.